هذا حاير ما ادري شو يريد يسوي، يمكن راح يخمط السمك. وعلي يخاف منهن، يخاف منهن. هي سمكة لا تعض ولا تنقر، وهو يخاف. بس اكو بيهن شاريب والله ذا ضربه. 1 minute 1 minute. هذا حسن جايب وياه قوطيه ميرندا يريد يطل السمك. اقول له مو قالوا السمك يحب الميرندا؟ وعلي بس يطل الميرندا قال لك تعال صيدني. راح يذب لهم قوطيه ميرندا. اشتريت لهم الميرندا بس كون اصيدهم. والله هاي العملة مالته لا صايرة ولا دايرة. بس باوع. هاي الميرندا اشتراها كلها على مود السمك. هاي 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 تريد ميرندا. شنو هاي؟ سابع. راح يصيدها، راح يصيدها. اي والله اي. لا الله يا الله، الاستعداد. حسن صادها، كضها. اي هاي شنو هذا؟ هو راح يوقع وما كض السمكة. صار له ساعة ينتظر وحده تجي هنا للطرف حتى يكضها، اجت وما كضها. حسن امشي هناك، روح هناك. حسن روح هناك، هواي سمك. اي حطها بالجول يا رياض. والله اكلها. حسن ذني ذني، تعال ذني ذني. هاي هنا هواي سمك. هاي شوفه، هذا كاريب، هذا يضربه قبل بس يلزمه. هاي هاي حسن، هاي هاي حسن. خاف منها هاي. شوف يخاف منها انطلع. ايه ما يكض والله ما يكض. هاي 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 ادري هي سمكة تزلك سمكة. ها ايه راح اشمر حتى الموبايل. زلقتها زلقتها منه. وما زلنا معاكم في صيد السمك. هاي المرة حسن راح يصيد سمك، انا اقول راح يصيد هذا وما صايد سمكة. اي والله اي بعد كم وحده وما صاد. باوع شلون تصيد بعد ما ادري. هسه على خرس عليك الغريب. طب ما تصيد هذا حسن؟ كاتله الوصف. هذا بس يشوف له خرس يمشي يروح ياخذ هذا. روح له، روح له حسن، روح له حسن، روح له، روح له هذا الطير، روح له ورا الدنقه ما يشوفك، ورا الدنقه. اي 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 هذا اي. لا طار عم الصياد يطلع خبز الخبز هنا الصيد. هاي ما يريد كبار، يريد اصغر. والسمك مالتنا كمل وراح نروح نستلمه. This is this. اليوم الغداء على حسين. حسين ايش راح تسوي لنا؟ اليوم غدانا سمك حي. يعني بس لاحظ لاحظ لاحظ. ابو علي حبيبي، شنو المناسبة اليوم عازمنا على سمك؟ واحنا اتفقنا بعد كل جمعه على واحد. هاي الجمعة راح ابدي بيها انا. ايه. وراها عليك. كم سمكة؟ على انور، انور تسمعني؟ عليك ما تزلي تبع. هاي الاسماك كلها اسماك بحيرة يعني نظيفة. والله العظيم هنا احنا العلوة دائما نجيها والسمك مالتهم كلش طيب. ايه. وانتم ما محلفيني. ايه. تحبون السمك لو لا؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. من ديالها. اي من نوقه من هنا. والله جيبه مو كاريبي. لا هذا يصير الحبيب عاشت ايدك، الطعم خيالي. يا وحده وينها وينها؟ بروح ابوك خلي اصورها. هاي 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 بعد ما مستوية. وين حسين؟ صدق هاي باسمي، بس شوفوا باسمه حسن التوم. ليش مو حسين؟ ليش مو حسين؟ خاف هاي بعد ساعة يلا تستوي. لا ربع ساعة. زينة. شيل هاي، شيل هاي. شيل هاي، هاي مستوى. كملن اثنين. هاي وحدة وهذيك وحدة، وبقت وحدة هنا على الشوي. هاي وينها؟ هاي شوفوا باسم من باعوه؟ حسن التوم.